يا صباح الرواق، يا صباح السعادة، كيفكم صبايا؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. انتم عم تشوفوا فيديو اليوم، أهلا وسهلا فيكم كلكم، نورتوا قناتي. أهلا وسهلا بالصبايا الجداد اللي انضمت لقناتي جديد. بدي رحب فيكم من وين ما كنتوا عم تتابعوني. هون صبايا الصبح بكير قبل ما الأولاد يروحوا على المدرسة كنت عم حضر لهم شنتاية الأكل. الصراحة كتير صبايا منكم طلبوا مني إني صور هاي الفقرة وإنه تعطينا أفكار شو بتحطي لأولادك أكل وهيك. أنا ما كتير بحتار شو حط لهم أكل، لأنه هن بيرجعوا الساعة 2، يعني بيرجعوا بكير على البيت، فبكون محضرت لهم الغدا وبياكلوا يعني أكل يعني من البيت. فبحط لهم شغلات بسيطة على المدرسة، يعني مثل اليوم كنت حاطت لهم توست شوكولا، حاطت لهم عندي درة صفرا حطيت لهم هيك قطعة صغيرة، عندي بوشار هذا المدور كمان حطيت لهم، وحليب على شوكولا ومي. هيك بحط لهم، احيانا بحط لهم يعني كل يوم شكل على حسب ما يكون شو موجود عندي، فواكه هيك قصص. احيانا بحط لهم توست جبنة مع لبن عيران، يعني مو كل يوم نفس الشيء. احيانا بكون عندي جاتو انا مساويته بالبيت بحط لهم قطعة، فما كتير بحتار، يعني كل يوم على حسب ما موجود بالبيت، عرفتوا. هلا هون بعد ما ضبيت لهم الشناتي وهن عم يلبسوا ويضبضبوا هيك، هون الجلاية عندي من قبل بيوم شغلتها بالليل فما ضبيتها. هون قعدت ضبها ورجع كل شي لمحله. هلا هون صبايا بعد ما الولاد راحوا على المدرسة فتت على غرفة النوم لساوي تختي، لأنه بدي أطلع برات البيت. صراحة صايرة كل يومين ثلاثة بنزل لتحت بتمشى، بحط سماعات بإيداني، بحط موسيقى هادية طول الطريق، بقعد هيك بتفرج على الطبيعة، بتفرج على الخضار، بتفرج على الورد، طول الطريق بسبح الله، بشكر الله على الإبداع يلي الله خلقه. صايرة هيك بلاحظ التفاصيل الصغيرة اللي بالطريق، مثل وردة طالعة بالأرض بتفرج عليها، بتفرج على الألوان المتداخلة ببعضها، إنه كيف هيك سبحان الله كيف قادر يخلق هاي الأشياء الجميلة. الصراحة من زمان وقت كنت روح ما كنت أحس بتغيير بنفسيتي أبدا، يعني مثل ما رحت مثل ما أجيت، بالعكس وقت أرجع أحس بتعب، لأنه ما كنت لاحظ هاي التفاصيل الصغيرة اللي هي الله خالقها ولازم نشكر الله عليها. بس هلأ بعد ما هيك غيرت من تفكيري، صرت هلأ وقت أتمشى برا يعني هيك بتمشى ببطء، بتفرج هيك على الورد، على الألوان المتداخلة ببعضها، بسبح الله، بشكر الله. عن جد بتفصلي عن المشاكل يلي بحياتك. وقت انت هيك بتركزي على الشيء الحلو يلي الله خالقه، بتقومي بتفصلي على المشاكل يلي بحياتك، فبتروقي وبتهدي وهيك أعصابك بتروق، بتاخدي طاقة إيجابية. فعن جد بعد ما هيك غيرت من طريقة مشواري، طريقة روحتي جيتي، صرت غير، يعني نفسيتي تغيرت. إذا كنت متضايقة مزعوجة بنزل فورا لتحت، بتمشى، بتفرج، بسبح الله، بذكر الله، بحكي مع الله، عن جد نفسيتك بتتغير. هلا هون صبايا فت على الحمام فرشيت اسناني، المعجون هذا اللي عم بستعمله كتير ظريف، ان شاء الله بحط لكم رابطه تحت بصندوق الوصف، يعني بياض لي اسناني هيك 3 درجات. وكريم، هذا الكريم اللي قلت لكم عليه، هذا الكريم بحطه مشان الحبوب تبع الوش كتير ظريف كمان، وغسول الوش كمان بحطه، وطبعا اكيد واقي الشمس بحطه على وشي بايدي منشان البشرة ما تنضر من الشمس، من اشعة الشمس المضرة. هلا هون فتت على غرفة القعدة، زبطت المخدات لانه من قبل بيوم كانوا الاولاد عم يتفرجوا على التلفزيون، ما ضبيتهم ما رتبتهم. وكمان الكراسي هلا بدي ارفعهم احطهم على الطاولة لانه بدي شغل المكنسة قبل ما اطلع برات البيت مشان تكنس البيت. هلا مثل ما شفتوا بعد ما تمشيت هيك صرت قريبة على المول، قلت لفوت هيك اكل لي اكلة حلو. اكلت تشيز كيك كتير طيبة على ليمون، كتير كتير لذيذة، اول مرة يعني بدوقها على ليمون. وبعدين هون فتت على محل اسمه English Home. هلا كل الشغلات اللي صورت لكم اياها من محل اسمه English Home، بكل المولات تقريبا موجودة بتركيا. هلا هون بعد ما رجعت على البيت اشتريت من المول هدول هيك بيجوا مثل اسفنجات مدورين بينحطوا على الكراسي منشان مي الكرسي وقت تزيحيه ما يطلع صوت. انا اولادي هيك الصبح بيفيقوا بكير فبيزيحوا الكراسي وبيطلعوا صوت، بخاف الجيران يتضايقوا منهم من يعني من صوت الكراسي. وكمان هدول بيفيدوا انه ما بيجرحوا الارض وقت بتزيحي الكرسي الطاولة ما بيجرحوا الارض. كمان في منهم اشكال، في منهم مربع، في منهم كبير، على حسب شكل الرجلين تبع الكراسي او الطاولة. فكتير ظراف فعلا، ما عاد طلعوا صوت، وبتزيحيهم هيك ابدا ما بيطلعوا صوت. فلزقتهم على كل الكراسي. وهلا هون صار وقت الاكل قبل ما يجوا الاولاد، يعني قلت لساوي اكله هيك سريعة اللي هي بطاطا بالفرن بنحط لها كريمة وجبنه. هلا هون عم ببرش البطاطا بهي المبرشه. البطاطا لازم تكون هيك رقيقه ورفيعه كتير. هلا هون مثل ما شفتوا بعد ما البطاطا قطعتها هيك شرائح، حطيت لها فلفل اسود وملح ورشة اوريجانو ورشة كزبرة يابسة مطحونة يعني، وحطيت لها زيت زيتون ربع كاسة شاي، وحطيت لها علبة كريمة، وبعدين توم كمان مهروس، وبعدين ضلي تخلطيهم لحتى يتوزع البهارات كلها على البطاطا. وبعدين بصينية الفرن بتحطي أول طبقة بطاطا، وبعد منها جبنة مبروشة، وبعد منها طبقة بطاطا تانية، وآخر شي صرت هون كت الكريمة والزيت الزايد، وبعدين آخر شي على الوش بحط جبنة مبروشة، وبعدين بحطها بالفرن على درجة حرارة 160. هون بعد ما اكلنا قلت لساوي الشباك بهاي الآلة تبع البخار. حطيت هي القطعة البيضة، هي القطعة خاصة للكنبايات، بس قلت لجربها للشباك انه هيك بتمسح وانه ما بيصفى مي بالشباك، يعني فرد مرة بتنشف الشباك، بس ما حبيتها، مو ظريفة يعني للشباك. فحطيت القطعة الثانية اللي هي بتجي مثل النشافة هيك بتطلع بخار ومثل ما شايفين بتنشف. الصراحة حبيتها، الشباك كان كتير مغبر وهيك في عليه غبرة وشحار، فشو بتعمل؟ بتحلحل الوسخ كلياته اللي بالشباك وبتخليه يلمع. هلا انا صرت مرر هي الآلة على الشباك، واخر شي صرت جيب ممسحة تبع خاصة للبلور لتلميع البلور، وصرت امسح المي الزايد اللي على البلور. عن جد صار الشباك عم يلمع لمع وكتير نظيف. هلا هون بعد ما سويت الشباك مثل ما شايفين الآلة تبع البخار لازم تطفيها وتتركيها على جنب، لا تفكيها ابدا، يعني هيك كاتبين بالتعليمات انه ما لازم تفكيها وتفتحي من فوق الغطا تبعها، لانه في مي سخنة ممكن يعني تفجر او هيك بوشك، فلازم تستني عليها لتبرد. هلا هون البرداية مثل ما شفتوا الحديدة تبع البرداية كتير كانت متوسخة فمسحتها، وعندي هي كمان اللي حاطة فيها علبة السكر وكمان المعالق والسباتولا كمان كتير مغبرة وسخة، قلت لامسحها بالممسحة. هلا هون مثل ما شايفين بعد ما بردت انت بتدوسيها بتشوفيها صارت باردة. هون فيك تقيمي القطع تبعاتها وترجعيها على العلبة، يعني هيك بكون آمن إلك. هلا هون جبت هي الممسحة الخاصة للسجاد والكنبايات، بدي امسح الكراسي الجداد اللي جبتهم تبع طاولة السفرة، بس كرسي واحد ولادي ملوتينهم بالشوكولا. الصراحة الكراسي القدمى اللي كانوا هيك الجلد كانوا كتير مريحين بالمسح، هدول بدهم كتير اعتناء، يعني الولاد بتلاقي توسخوا اكلوا هرهروا كتير، بدهم تنظيف وهيك، يعني متعبين، مو مثل الكراسي القدمى كانوا كتير سهلين وهيك ما بدهم شغل. هلا هون قلت لساوي أكلة حلو، جاتو. هذا الجاتو جديد اسمه كيكة الزوبعة، هيك مسمينها، ما بعرف شو الاسم الغريب الصراحة. مثل ما شايفين أول شي حطيت كاسة طحين بزبدية، وبعدين حطيت كاسة شاي زيت نباتي وكاسة شاي حليب. هلا هون بدي احط 4 بيضات، صفار بيض، بدي افصل البياض عن الصفار. بحط الصفار فوق الطحين والحليب والزيت، وبعدين بدي اخلطهم، والبياض بدي احطه كمان اخلطه ليصير البياض هيك مثل رغوة، يعني رغوة بيضة. هلا مثل ما شفتوا كمان ضفت كاسة شاي سكر فوق خليط الطحين وخلطته، وبالخلاط الثاني الخفاقة الثاني حطيت بياض البيض لحتى هيك يصير القوام مثل الرغوة البيضة. هلا بتضيفي الخليط تبع الطحين والزيت والحليب فوق تبع البياض البيض اللي صار رغوة، وبتخلطيهم بالسباتولا شوي شوي لحتى كلياتهم يصيروا قوام واحد. هلا مثل ما شفتوا انا اخذت من خليط الكيك، اخذت ربع الخليط حطيته بزبديه، وهون بالزبديه حطيت معلقتين كاكاو وشويه مي سخنه، خلطتهم هيك مع بعض، وبعدين ضفتهم فوق الخليط تبع الكيك لحتى يصير عندي كيك لونه ابيض وكيك لونه على شوكولا. هلا اول شي جبت صينيه الفرن، هي لازم تكون الصينيه كبيره لأنه هلا آخر شي بدنا نلف الكيك، فلازم تكون كبيرة منيح يعني. فحطيت ورق زبدة وحطيت شوية زبدة على الورق كمان هيك، دهنت يعني الصينية بالزبدة كمان. وبعدين ضفت هاي الخليط الأبيض، ضفته أول شي، وبعدين بمعلقة بتاخديه على كل الجوانب لحتى يصير نفس المستوى. وآخر شي بحط من هاي الخليط الجاتو على كاكاو، وبعدين بعصاية أو بمعلقة هيك بتاخدي وبتجيبي لحتى يصير يعني شكل الزوبعة. هلا مثل ما شفتوا أنا دخلته على الفرن، كان الفرن حامي على درجة 180 من فوق ومن تحت، ما أخذ كتير وقت يعني 15 دقيقة كان مستوي الجاتو لأنه طبقة رقيقة. بتطلعيه وبتشيلي ورق الزبدة مع الجاتو من الصينية هيك، بتسحبيه سحب، وبعدين مثل ما شايفين بتلفيه roll بهذا الشكل هيك شوي شوي مشان ما يعني ينقسم معك، وبعدين بتتركيه 10 دقايق لحتى ياخد شكل ال roll. وهلا هون جبت هذا الشوكولا، هلا صرت افرده شوي شوي وبدي ادهنه بالشوكولا. انت فيك تحطي كريمه او فيك تحطي فواكه، فيك تحشيه اي شيء بتحبيه. هلا هون بتفرديه شوي شوي، بتحشيه بالشوكولا، وبعدين بتقيمي انت وعم تبرميه مره تانية، بتقيمي ورقه الزبده عنه، يعني بتبرميه من دون ورقه الزبده، عرفتوا علي؟ هلا هون بس اجى زوجي من الشغل، اخذنا على حديقه مشان الاولاد يلعبوا فيها. الكيك اللي سويته حطيته بالبراد، قلت بس نرجع بقطعه هيك بيكون بارد وطيب. هلا هون بس رجعنا قطعت الكيك، عن جد كتير طيبة، الولاد اكلوا منها وناموا. انا هون سويت قهوة الي ولزوجي، ونطلع على البلكون نشرب انا وياه وناكل كيك. بس هذا هو الفيديو تبعي اليوم، بتمنى يكون عجبكم. اذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لي like وتشتركوا بالقناة، بحبكم كتير. سلام.